على طريقة الخلايجة بذورة. الشعوب العربية بذورة لا قيمة ولا قامة لها، وتنتهك جنسيا ونفسيا. نحن كشعوب عربية لا قيمة لنا. أصحاب الثروات ينفقونها على الملاهي والدعارة في أوروبا. أصحاب الثروات يأتي ترامب ليغرف ويترك الشعوب العربية مغلوبا على أمرها، ويتركهم فقراء كالأيتام على موائد اللئام. هذا هو وضعنا العربي اليوم. أليس فيكم حاكم رشيد؟ أليس فيكم من يقول لا لأمريكا، لا للبلطجي الأعظم، لا للشيطان الأعظم؟ والله إذا قضي على سوريا لن تكون هناك عاصمة عربية، ولن تكون هناك لا القاهرة ولا الرياض ولا البحرين ولا المغرب ولا الصومال ولا موريتانيا. سؤالي العبثي: أين أنت يا جامعة الدول العربية؟ إنه الشخير الأعظم والصمت الذي يكللكم بالعار، حتى لو أصدرتم مئات البيانات التي تشجب. هذه هي عادتكم يا أمة ضحكت من جهلها الأمم. هاتولي أي فيديو عندكم أنتوا عايزينه.